والله العظيم الا كنقول سعدات اللي كدوز رمضان مع عائلتها، سواء مع والديها ولا مع عائلة راجلها، ولا المهم البلاصة اللي كيكونوا فيها مجموعين، عاد كتحسي بديك الاجواء ديال رمضان. عرفتي فاش كيكونوا جوج الناس راه ما يمكنش، والله ما كتحسي به. ايوا صافي، هنايا وجدنا طويبله ديال الفطور، وضروري ضروري قبل ما نبدا نفطر نقاد راسي. اختي انا ما نقدرش اختي نجلس حدا راجلي ولا حدا شي حد فيا ريحه الطياب ولا فيا ريحه المرقه ولا شي حاجه. راكم شفتوني طيبت الصباح بيجامه، وهنايا لبست لي هذا المخور هذا ولا عباية ولا قنيدره، سميوها اللي بغيتو، وغادي ندير la crème ديال le corps حيت هذا واعر بزاف، كيرطب، في نفس الوقت فيه واحد الرويحه اللي نقية. الا جلستي شي حد ما غيعرفك واش راشه بارفان، واش دايرة شي ريحه نقا، ولا ريحتك نقية وما كتبانيش بحال راشه شي ريحه ولا شي حاجه. بالعكس، ريحه النقاوه، الرطوبه، عاد هو traitement le corps ديالك. يعني الا خديتي جوج ديال les produits من قلبي كيعطوك واحد فابور من اي produit بغيتي. صراحة شي حاجة زوينة هادي. سكرينيتو لكم، صورت لكم زعما من اللور باش يبان لكم مزيان. ومن بعد هنايا الطنجيه راني صورت لكم الطريقة، خصني نحطها لكم. وهنا غادي نقول لكم الصحة فطوركم، bye bye.